انتوا عارفين ان مفيش فنان اتخصص في الكوميديا السوداء وما كانتش نهايته نفس لون كوميديته؟ اصل اللي حصل لعمرو عبد الجليل ما يتسماش غير انهم استغلوا موهبته الكبيره، وده كان السبب في انه بعد ما كان بطل لافلام من بطولته الخاصه يوصل للي وصل له ده. هحكي لك. يمكن تستغرب لو عرفت ان عمرو عبد الجليل بيمثل من سنة 86 ومسلسل المكتوب على الجبين لما كان طالع دكتور العزبة لو شفت المسلسل، وفي نفس السنة بيشارك محمد نجم على المسرح في مسرحية البلدوزر. ولكن خلينا نروح للألفينات ونشوف ان عمرو عبد الجليل شارك اهم نجوم التلفزيون في بداية الألفينات. عندك مثلا مشاركته في مسلسل الناس في كفر عسكر، ومشاركته في مسلسل ملح الأرض مع محمد صبحي، ومشاركته في مسلسل محمود المصري مع محمود عبد العزيز. ولكن تيجي سنة 2007 وأول حفرة بتتحفر لموهبة عمرو عبد الجليل ودخول خالد يوسف حياته والكوميديا السوداء. رحمة امك يا ابن بتاعت الكسكسي، ما انا سايبك، انا جمعت الرجاله اهو، عايز حل وقتي. سنة 2007 بيشارك عمرو عبد الجليل في فيلم حين ميسرة ويبدأ مشواره مع الكوميديا السوداء بشكل صريح. تيجي سنة 2009 ويعمل فيلم دكان شحاتة برضه مع خالد يوسف. ومن هنا نقدر نقول ان عمرو عبد الجليل اتخصص في الكوميديا السوداء السياسية، خصوصا كمان ان في 2010 بيتعمل له اول فيلم بطولة ليه، وهو فيلم كلمني شكرا اخراج خالد يوسف برضه. احنا اسفين يا صلاح. وتيجي سنة 2011 ويعمل فيلم صرخة نملة، ويبني المخرج سامح عبد العزيز على اللي عمله خالد يوسف، لأن فيلم صرخة نملة يعتبر هو أقوى فيلم كوميديا سوداء سياسي في تاريخ عمرو عبد الجليل كله. ولكن بعد كده بقى بيحب عمرو عبد الجليل يغير من جلده شوية ويعمل فيلم سعيد كلاكيت، الفيلم اللي ما بينجحش نهائي بسبب إن عمرو عبد الجليل ما تصنفش عند الناس مجرد كوميديان، هو دايما الكوميديان صاحب الكوميديا السوداء اللي بيحمل رسالة قوية قوي في الفيلم. ولكنه بيكمل برضه ويحاول يخرج من الكوميديا السوداء بشكل او اخر ويعمل لك فيلم فص ملح وداخ اللي برضه فشل تماما في السينما. واخر محاولة ليه كفنان كوميديان فقط كان مسلسل البارون، ولكن لما ييأس قوي يرجع يعمل فيلم سوق الجمعة ويرجع تاني لشكل من اشكال الكوميديا السوداء. ولكن المرة دي الفيلم برضه ما بيحققش النجاح اللي حققته افلام عمرو عبد الجليل قبل كده. يا عم حجابه ايه وجواب ايه؟ هي معروفه، تا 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 ادخل، هي كده. انا مره كنت قافل الباب وقاعد وقايل الباب خبط. موهبة عمرو عبد الجليل محدش فينا يقدر يختلف عليها، لانه دايما من اهم اسباب نجاح الاعمال اللي بيشارك فيها. يعني عندكم مثلا مسلسل طايع، من وجهة نظري ان السبب الرئيسي لنجاح الاداء التمثيلي في المسلسل كان عمرو عبد الجليل الاول وبعد كده عمرو يوسف. ونفس الكلام على مسلسل بنت القبايل او فيلم كازابلانكا، الفيلم اللي اتشهر بسبب كوميديا عمرو عبد الجليل من اول مشهد ليه في الاعلان حتى. دي ركنه دي. خلينا بقى نرجع لجملة استغلال موهبة عمرو عبد الجليل ونروح لسنة 22 ومسلسل الضاحك الباكي. من وجهة نظري ان الوحيد اللي كان ممكن يعمل نجيب الريحاني هو فعلا عمرو عبد الجليل، مفيش حد غيره شبه نجيب الريحاني لحد النهاردة. ولكن هنخليه يعمل نجيب الريحاني في فئة عمرية معينة، وهي الفئة العمرية الأهم من نجيب الريحاني وهي اللي اتشهرت بيها أفلامه. اعمل ايه؟ اروح المكان ادور على المفتاح، انتهى بلا نجيب. ولكن لاجل استغلال موهبة عمرو عبد الجليل ونوع الكوميديا السوداء اللي بيمتلكها اتعمل المسلسل كله بعمرو عبد الجليل. فيجي هنا بقى السؤال، هل كانت الكوميديا السوداء نوع من انواع استغلال موهبة عمرو عبد الجليل لتحقيق نجاح كبير في السينما اياميها؟ لانه زي ما قلنا يمتلك موهبة كبيرة قوي بانت في اكتر من عمل بعيدين تماما عن الكوميديا السوداء، ولان نوع الكوميديا السوداء اللي كان بيقدمها عمرو عبد الجليل انتهت تقريبا، فهل ينتهي عمرو عبد الجليل معاها ولا ممكن يرجع تاني في ادوار درامية زي مثلا اللي شفناها في مسلسل طايع؟ المهم انتوا قولوا رايكم في مشوار عمرو عبد الجليل الفني، ويا ترى يقدر يرجع تاني بشكل جديد من اشكال الكوميديا السوداء، ولا هو بالنسبه لكم في نوع الكوميديا دي انتهى خلاص؟ مستني رايكم في التعليقات. اشوفكم الفيديو الجاي.